ليلى أم كيما أي أم، هزت ولدها صباح للنشاط الأسبوعي متاعو. وقت اللي وصلوا قال لها: ماما عطشان نحب نشرب. وعلى تلفيتتها شافته يجري يجري، فك دبوزة المرأة قدامها، هو يجبد وهي تجبد، هو يجبد وهي تجبد. لمت الناس والمرأة صحت عليه فرد صيحة: ما قل تربيتك. الناس اللي موجودين يعرفوا مالك ولد ليلى، قالوا لها: مدام، مالك وليد متوحد واللي عمله ما يقصد به حتى شيء وقام به بكل عفوية. المرأة بالطبيعة عطت الدبوزة لمالك، ولكن في الوقت هذاك ليلى انهارت وفي قلبها تغرست 1000 سكينة هي وولدها. 200,000 طفل متوحد في تونس، وفي العالم طفل على 105 يعانيوا من طيف التوحد اللي حتى لتو ما لقاو له حتى تفسير واضح. ورغم هذا الناس ديما عندها ما تعلق. حلقتنا اليوم حول أولياء أطفال التوحد. أنا ريم سعيدية وهذه واصم. المجتمع يوصم برشا فئات اجتماعية ويصور لها صورة نمطية كما يحب هو. في وصم لمينا الفئات الاجتماعية هذيا، وفي كل حلقة باش تشوفوا فئة تجاوب على الوصم اللي عطاه لها المجتمع، نجم تكون موافقة وإلا مش موافقة، ومع بعضهم باش يعطيونا صورة أوضح حتى من خلال اختلافهم في الآراء. التوحد هو مرض. 1 2 3. أنا راهو بالنسبة لي أنا التوحد مرض وإلا إعاقة وإلا اللي يحبوا يقولوا عليهم هما كل، الحقيقة ما يهمنيش، ما تهمنيش جملة وما على باليش بها الحكاية. أنا المهم ولدي هو شنو يحس وهو شنو يحب. أعطيني دواء، أعطيني أنه يبرأ، وأنك تسميه مرض ولا إعاقة ولا اللي يحكيوا عليه الكل كالطبة والواحد وكل شيء، والله لا يهمني. المشكل وين اليوم في ال pathologie؟ انه لا ثم diagnostic homologué، لا ثم protocole de thérapie homologué. هو normalement ليه هنا معناها ماهوش مرض، donc ماهوش مرض، خاطر المرض شو معناها؟ مرض معناها لازمو دواء، واحد مريض نمشي ناخذ شوية دواء، ماهوش مرض هو، هي différence، اختلاف. سبحان الله، واحد تولد مختلف على الغير، donc ما نعتبروش مرض. هو سؤال هل هو مرض؟ توحد مرض ولا لا؟ هو اضطراب، différence، وكها نتعايشوا معاها كيف ما هي. انا راه un trouble de comportement d'autisme في بالي غادي كيفاش تتكلم من ال confusion. donc هذا هو توحد، توحد طيف، توحد، توحد حاد، توحد خفيف، حرمان بيئي، شلل في العصب النمائي. مشكل هذاك علاش مش مرض. الشارع بهلول، خليني عاد ندخلوش عاد في الطبع، عاد بهلول داخل بعضه، مستاذي، ممسوس، مسحور، مهبول. أنا بالنسبة لي أنا التوحد c'est un enfant différent على الصغيرات الأخرين، نعتبره زاد un trouble de comportement. وقتاش يولي إعاقة بالحق؟ في ال réaction تاع العباد، كي أنت ما تلقالوش حل، كي تبدا انت ضايع، surtout diagnostic. كيما قال المسيو، انا كيف هو بالضبط، انا ولدي ضيعت برشا وقت باش قالوا لي autiste، يعني تعدى par 9 pédopsychiatres وكل واحد لا واحد قال لي نفس الحكاية، واحد يقول لي enfant de la télé، واحد يقول لي un enfant agité. انا مرة طبيبه قالت لي، عدتني على psychologue، قالت لي انت مدام ياسر خايفة على ولدك، عندك ياسر خوف مرضي، قالت لي لازمك تتعدى عند psychologue، راه ولدك لاباس عليك، c'est un enfant hyper intelligent. انا مرة مشيت للطبيب قلت له ولدي شاكه فيه autiste، قال لي شنو ما يسمعش؟ un médecin والله قال لي شنو ما يسمعش. أطفال التوحد ما عندهمش مشاعر وما يحسوش بالآخر. 1 2 3. Non. غلط برشا برشا، على خاطر تعرف ملعينين صغيرك ينجم يفهمك، معناتها بالعكس حتى ولو ما يغزرلكش، ما فماش حتى contact، انتم تعرفوا الكل déjà، معناتها يحس بيك. حتى كي نعرفش نحكي حتى على ال expérience personnelle نتاعي، ولدي كي راني متغشى ولا كي راه دمعتي يحس بي، كي راني مانيش في صحني يحس بي، معناتها بالعكس. Sur le plan émotionnel بالعكس ممكن اقوى من un enfant normal. Il ne sait pas s'exprimer. اي. مش ما عندوش مشاعر. Il ne sait pas s'exprimer. اي، هذيك حاجة اخرى، اما ما عندوش مشاعر، بالعكس عنده مشاعر فياضه. هو كيف يبدا موجوع ما ينجمش يعرف هو حتى déjà كيفاش يوصل لك اللي هو معناتها il est en train de souffrir ولا عنده حاجة توجع فيه، فما بالك. وهذا الاشكال، الاخت ضربت في القلب، في الصميم. هو مشكلة التعبير، يعني هو ما يعبرش، موجوع ما يعبرش. وعندهم نحكي على الاقل على تجربتي الخاصه، عنده قدره رهيبة على التحمل. اي صحيح. نار، ما يعملش réaction تاع طفل صغير. هاي تحسه كاين عنده قدرة رهيبة على التحمل، تخليك أنت لما تتعامل معاه تقول شبيه هذا ما يعبرش، وهو عنده أشكال نتاع تعبير أنت ما تفهمهاش. بالنسبة لي التوحدي هو يعبر اكثر، يعني حساس اكثر. voilà الولد ياو كيفاش يعبر، كي montrer donc quelque chose، un message à travers la main، à travers les yeux. Et je suis triste, alors vraiment, il est trop agité, il est hyper sensible. وقت أنا فرحانة، vraiment, il fait comme ça avec les mains, donc il s'exprime très bien. Mais c'est pas n'importe qui peut comprendre le message, ce sont les parents, les proches, même les médecins non, parce que comme a dit la dame, alors on a consulté plusieurs médecins, a dit Madame C, mais donc on a consulté, moi j'ai consulté 13 pédopsychiatres, mais chacun donc fait un diagnostic différent. انا بيدي معناتها كي في ال couple كي نتعاركوا معناتها هو يولي يبكي، خاطر معناتها يحس اللي هو معناتها كلي فما حكايه، معناتها كلي فما une onde négative في الدار. كي معناتها نشري له حاجة يعنقني باش يقول لي معناتها كلي ميرسي. معناتها اللي كي تبدا مثلا امه تتعدى période خايبه، معناتها كلي تبكي، يمشي يعنقها. معناتها هذا كله مش يحس بركه، يحس بكل شيء وفاهم كل شيء. ديما نقول لهم ما تحكيوش قدامه. Récemment مرة واحد un parent عمل recherche، قال لي les enfants autistes، bon وجعتني انا شويه، ما يعرسوش. Donc قعدت نشوف هكايا في les autistes اللي معروفين احنا توا، عندنا كيما Joseph Chovanec، عندنا وحدات نلقى بالحق. Donc en général الحب peut-être عندهم norme اخرى، يحبوا، اما peut-être نحن مازلنا ما وصلناش ستاد نحبوهم. Peut-être هما مازالوا ما لقاوش شكون يفهمهم، شكون، خاطر c'est pas facile. هو مش ابتلاء، ربي اللي هدانا des autistes عطانا حاجة باهيه، باش تتفقوا اكيد معايا، قوينا في الغريزه. Peut-être خاطر انا امه، اما باش نهار اخر يحب هكا الحب اللي كيما نحن، باش يكون عائلة اللي هي malheureusement مخيبها كي تخمم فيها. Déjà انا نحب ديما نبعدها على مخي. Pour le moment l'expérience ما ظهرتش اللي فما صغار حبوا. الأمهات هن المسؤولة الحقيقيات على أولادهم المتوحدين. 1، 2، 3. على حسب التجربة، ماهيش قاعدة، معناها أغلبية نعرفوا اللي نحن الأم هي اللي هي صغارها بصفة عامة، أما المتوحدين بصفة خاصة تلقى على حسب تجربتي أنا نحس الأم ساعة أول وحدة تفيق، خاطر هي أقرب ديما تتعامل مع الصغير. تجربتي أنا أكثر وحدة تقرب فيسا، وأكثر وحدة cautious، معناها تحب تمشي للطبيب وتشوف شنو هي معناتها، رغم اللي فما اباء هما اللي يهزوا معناتها، اما على حسب ما نراه كي نمشي من ergothérapeute ولا orthophoniste ولا ما نعرفش انا، تلقى اكثريته نحن نساء ومعانا راجل ولا اثنين. مصاب يعاني من اضطراب طيف التوحد هو يلزمه عائلة كاملة، لا ام ولا ابوه. نحكي على تجربتي انا، الحمل الكل عندي انا. لا تنجم تدوش له، لا تنجم تحطه في ال cuvette، لا تنجم، لانه ولدي بدا يكبر وبدا يفارع. L'instinct maternel، المراة اللي حتى un enfant معناتها عادي مش autiste، فهمتني؟ ملي هو bébé تفهموا امه قبل بو، البو اللي cartésien عنده 1 plus 1 هذاك هو. الام اكثر مشاعر، donc تفهم ولدها اكثر. L'autiste هو كله des codes، واول وحده تفهم les codes هذوك c'est la maman. Après, le papa, c'est vrai, كانوا مثلا on a besoin d'efforts physiques، mais اللي تفهم الام معناتها بالكدا ولدها برمشة العين c'est la maman، c'est pas le bon. معك علاش قلت القضية مفتعله؟ علاش قلت القضية مفتعله؟ ما فيهاش partition ولا لازمنا نعملوا répartition، نعاودوا نقسموا الادوار. قلت لك راهو في ال côté. انا لا، كما قالت. انا حكيت التجربة نتاعي، مثلا التجربة نتاعي، امه في ال compréhension هو اياها 100%. قلت لك راهو ثم حروف يقولهم، تعرفوا وين، سامحوني في اللفظ، في الفراع corps à corps. ثم des mamans seules راهم يفارعوا، حتى في ال physiquement ثم des mamans يفارعوا واحد. الأولياء يحشموا بأولادهم المتوحدين. 1، 2، 3. صحيح، معناتها الأولياء ما يحشموش بأولادهم ويحبوهم ويموتوا عليهم وشيء. بقى أنه ساعات كي نبداو في salon de thé، في restaurant، احراج هذاك، في معناتها في قاعده، في واحد من بينات الفاميليا، في عيد ولا في حاجة تصير. قبل الحق انا كنت هكا، معناتها قبل ولدي، معناتها اللي كنت معناتها كي تصير اي حاجه، معناتها اللي واحد حتى كي مش يوري التنرفيز نتاعو يسخن، يعرق بلاصتو، معناتها شنو اللي صار؟ معناتها هو يولي يكون قاعد فرحان، يفرح، يشوف طفله عجبته ولا كل شيء، يولي ينقز في بلاصته، يولي معناتها يوري الفرحة نتاعو درا كيفاش. هذا الكل معناتها اللي كنا قبل، معناتها اللي بالحق je suis gêné واني نحب نخرج، وتقول لي مرتي تعمل لي كيما تاع خرج ونمشي نعمل به دوره. قبل توا والله لا على بالي وينقز ولا يحب واحد، معناتها يحب يشد واحد يعطيه كف، ما والله لا على بالي. يعني. نقول له رد بالك على روحك ولدي وكهو، معناتها فهمتني، على خاطر هو il est comme ça ولازمهم هما يقبلوا هو هكاك. وبخلف هكاك هذا كله لازم بالنسبة لي انا يعيشوا معايا درج من حياتي انا. اذا كان انتم ما كنتش عايشين، ما كنتوا تقبلوا انكم تعيشوا درج من حياتي، وانا ما عيش باش نقعد معاكم، وانا ما عيش، اذا كان هما ما تقبلوش انا ما تقبلونيش، donc الله معاكم الكل. حتى انا bon نتفهمك والكل، ونعرف اللي معناتها واحد ينجم يتحرج، اما انا خدمت على روحي، يعني خدمت على voilà، خدمنا على روحنا. voilà، خدمت على روحي، على نفسيتي. قوينا. قوينا، voilà. donc انا نخرجوا معاك كما قلت انت salon de thé، نعمل marche، عروسات، اللي باش يهيجوا الكل، ونخليه ينطلق، معناه ينطلق مع انا نعمل ال contrôle، خاطر انا نحبه يتعلم ال comportement العادي، معناه لا عايش ولدي ما نعملوش هكاكا، لا اقعد وكل. وقت اللي باش يعمل عامله خليه يعمل كي الصغار، شنو هي المشكل؟ كما قلت انت، خاطر الاخر بما انه الاخر كان قبل كان ما قبلش اموره، اما لازم يتعلم شو معناها التوحد، يتعلم شو معناها يقبل الاختلاف. هو كائن من حقه لازم يعيش كيما الصغار الكل، كيما العباد الكل، وانت لازمك تقبله كيف ما هو. هو راهو اللي يوجع c'est الغزره نتاع العباد الاخرين وال réaction نتاعهم. oui، الغزره. اخته par exemple، معناتها كي تصير حاجة réaction نتاع عبد عليه، معناتها اللي واحد صح عليه ولا واحد كل شيء، نبداو نروحوا في الكرهبه وهي تبكي، وانا نقول لها ما تبكيش، معناتها اللي essaye باش انك انت تحسبهم الاخرين راهم معناتها اللي هما اللي سببها مش اخوك، مش يهمك فيهم، خليهم يعملوا هكاك. اما العباد كيفاش يعملوا des réactions، كيفاش معناتها اللي بالحق كيفاش يغزروا له ولا واحد كل شيء، ما يخموش في ال réaction تاع العائلة ولا في هو كيفاش هو معناتها يحس، خاطر هو يحس راه اكيد. هما يسخيلوه ما في بالهمش بيه، ويسخيلوه معناتها اللي ما يفهمش واحد كل شيء، اما هو يفهم. الأطفال المتوحدين ما ينجموا يندمجوا كان في مدارس متخصصة. 1، 2، 3. Ça dépend انت وال degré d'autisme، يعني ساعات ال degré يبدا faible، donc نجم هو يكون في مدرسه عمومية. علاش انا حبيت ندمج ولدي في مدرسه مع التلامذه؟ ما نجمش، ال degré نتاعو ماهوش، اما يتعلم فما حوايج يتعلمهم ما يتعلمش في ال centre، خاطر في ال centre باش يعيش مع صغار كيف هو، il va apprendre حوايج اخرين، معناتها ينجم يكون هو عنده حاجة هو يزيد معاهم حاجة اخرى. mais كيف يكون هو في مدرسه عموميه معاه مرافقة ممكن يكون ينجح، يتعلم كيفاش يقعد، كيفاش يتكلم، كيفاش يقرا. اما كيف يبدا في groupe non-verbaux، يتكلموش، عندهم des troubles de comportement، peut apprendre باش يتعلم منهم الحوايج هذوك. donc فما الباهي فما l'école تعلم la discrimination. On sélectionne هذاك لاباس عليه، عنده un degré d'intelligence، هذاك نحطوه، هذاك ناقص، alors que l'école هي باش تحضر الصغير لل société plus tard. انت في l'école هذيك، من هذيك، من نوعية هذيك، لازمك تعطي tous les ال société الكل لازم تكون موجودة فيه. لازم يرى اللي عنده handicap moteur، لازم يرى اللي عنده les non-voyants، لازم يرى le différent، فهمت؟ باش انت يقبلوا نهار اخر، فهمتني؟ و ça يسهل l'intégration تاع l'enfant différent plus tard، فهمتني؟ Puisque الناس الكل تعرف. اما انت كيف تعمل école، هذيك لازمو كيفاش يقولوها؟ لا هو خاصه. لا هو لا، خاطر l'État كيفاش تاخذك les enfants différents باش تزيد فلوس quoi. لازم حاجات spécifiques اللي هي ما تنجمش. هي ماذا بها واحد standard تخدم عليه، هذاك هاكا يقعد على كرسي يتفرج، يغزر التابلو. حتى هو، حتى pour un enfant normal، راهو le système il est يطيح معناتها l'intelligence، يطيح كل شيء، يردوا un robot après. هذا يطرح مرة اخرى دور الدوله، لانه حتى المعلمين الدولة ما عندهاش فلوس. لا لا، المعلمين والاساتذه، لا لا، المعلمين والاساتذه في الحد الادنى ما همش مكونين. مدام بوسرسار prof وتعرف، ما همش متكونين Psychologiquement. انا 3 سنين، 3 سنين، ومن بعد نلقى في ولدي، bon، في مستوى الاندماج ربحت انه اندمج ولا يعرف يهز sac، معناها نمشي مع صغار، ما ربحت شيء. بعكس كي هزيته يعني المركز خاص، الاطار تربوي متكون في الميدان هذاك، في ساعة اكتسب برشا مهارات، اكتسب مهارات. Ça dépend انت وال degré زاد هذا. مثلا انا بالنسبة لولدي مشيت عملت formation، انا مشيت تكونت، واحنا حتى المعلمين ولا ما عندهمش تكوين، ما يفهموش يتعاملوا معاه، يخليوه au fond de la classe قاعد هكا، هو يخرج يبكي، هو اصحابه يسخروا عليه، يضحكوا منه. مع اكتشاف العائلة لتوحد الطفل، البو والأم علاقتهم تفسد ويمكن ياسر العائلة تنهار. واحد، اثنين، ثلاثة. انا ما عشتش هذايا، معناتها la relation avec le père de ولدي، معناتها مع ولدي ما فسدتش على خاطر، بالعكس، on a été، désolé، on est séparés، فهمتني؟ وال cas تاع ولدنا هو اللي خربنا البعض، فهمت؟ معناتها خلينا نخدموا عليه. Sauf que c'est vrai que نمشي les centres ونشوف، généralement la cause de la séparation des parents، c'est l'enfant différent. نسميه un enfant différent، autiste ou Stress، stress. و stress. ثم des parents يقبلوا معناتها صغيرهم ويزيد يقويهم ويقربهم من بعضهم. فما تلقى واحد فيه يبدا هو معناتها سخفه صغير ويحب يوصله، والاخر ما هوش قابل الوضعية نتاع صغيرة، وهنا يصير ال clash هذاك. Donc انت وال caractère نتاع العبد وانت وقابليتك. ثم la cause financière، خاطر l'enfant autiste زاد في مصروف كبير. و donc la cause financière هي ديما راهي في ال couple تكون première. تجربتي انا في ال centre اللي يقرا فيه ولدي انه اغلب الاطفال اللي غاديكا والديهم مطلقين، بحكم ثم علاقات بيناتنا كاولياء ونخرجوا، اغلبيتهم مطلقين. و le pire des pires، اكثر من الطلاق، ثم 20 30% هما الفاقدي السند. فما بو اللي هو ما يقبلش، وفما اللي تلقى عائلته وراه وتبدا تسكن له فيها، وفي مرتك هي اللي سببها، وفي المراة هي اللي جابته مريض، وراهو منها هي، وراهو هكا وراهو هكا. وراهو هكا. Voilà، معناتها نشوف فيهم معناتها اللي donc هو sous la pression، والا معناتها اللي هو بيدو يقول لك انا باش نعدي حياتي كاملة وانا معناتها اللي معناتها الحكاية هذيا بال calvaire هذا لواه. ما يقبلش. ماني نمشي انا ونخليه لها وكاو تصبح على خير. العباد زيد، العباد، les parents ياسر يركزوا مع العباد شنو باش تقول على ولدهم autiste. فما من قبيلك كي سالت سؤال، انا مرة تعرضت مع prof universitaire، يعني عندها من niveau، قالت ما نحبش نقول ولدي autiste. Juste نزيد حاجة برك، راهو خاطر فما برشا بالنسبة les parents قهره، قهره بالحق قهره. واحد ما نجم يعمل حتى شيء معاه، ما نجم يعمل بيه حتى شيء، ماهوش باش يعرس، ماهوش باش يخدم. ماهوش باش معناتها باش يفرحوا، ماهوش باش ينجح، ماهوش. هذا الكل معناتها كلي ça pèse راهو على العبد. فما عباد اليوم باش ينجموا يستحملوا، فما عباد ما همش نجموا يستحملوا. هذاك هو اللي يخلي معناتها que ce soit la séparation، que ce soit فما عباد اللي هما يهجوا، يخليوا كل المراة والطفل ويهج، معناتها تقوم الصباح ما تلقاها جملة وما عادش تسمع به الكل، تلقاها حرق لايطاليا ولا وين مشى بالحق. Mais خاطرها قاهره، وحتى حد من اللي داير بينا ما هو فاهم القهره هذيك. بعد اختفاء الوالدين، الطفل المتوحد باش يقعد وحده في الشارع. 1، 2، 3. Bien، انا بالنسبة ليا c'est une angoisse بصراحه. ساعات نقوم في الليل vraiment مرعوبه، خاطر انا محمد c'est l'enfant unique. ديما نقول شنو هو مستقبل، وديما ملي هو صغير وانا نفكر فيها الحكاية، وتوا ولات متعبتني خاطر ولدي 18 وماشي très bientôt 19. هو اللي عنده des dons، عنده حوايج ينجم فيهم روحه، mais ما لقيتش formation، ما لقيتش تكوين. يعني شنو هذايا très bientôt adulte، شنو هو مستقبله؟ مش كان ولدي، يعني الاولاد نتاعنا لتوا وبناتنا والكل، شنو هو مستقبلهم؟ خاطر تو انا نفهمهم، من بعد ما تلقاش شكون يفهموا كيما يفهموهم les parents. يعني شنو هو بالحق؟ C'est un point d'interrogation. انا نفسي j'ai pas trouvé de solution. C'est le calvaire de tous les parents. يخمموا في المستقبل نتاع اولادهم plus tard، حتى حد ما هو زامن عمره quoi، فهمت؟ هما نحبش نجاوب على question. لا بالحق سؤال مركزي، سميتون ولا وين D'ailleurs, الدولة؟ le handicap en général. وين الدولة؟ وين الدولة؟ حالة استقالة تامة. حكاية نرقدوا بها نقوموا بها. معناتها ساعات نخمم قبل ما نموت نقتل، معناتها نقتل قبل ما نموت بالحق. معناتها لازمني نعملها الحكاية، خاطر معناتها كلي توا هاي أخته معناتها كلي تقول لك أنا باش نتلهي بيه وباش نعرس ونهزو معايا، mais من بعد est-ce que الصغار معناتها أنت توا كي تشوف توا بالحق توا نبداو ندوروا رانا في الواحد ونشوف تراك نحن نقولوا عليهم مهبله قبل، معناتها اللي يبدا يحوس في الكياس تولي تحس بهم اكثر. لا ماهوش مهبل، شكون قال لك ماهوش autiste؟ هذاك ما لقاش روحه، معناتها اللي امه وابوه توفاو وقعد في الشارع، معناتها اللي donc اش عندك في الاخر؟ يا منوبه، فهمتني، يا واحد من معناتها اللي من الاقرباء اللي هو باش يتحملوا، حتى حد ما ينجم يوسع باله معاه، قد امه قد بوه معناتها، واللي ما عندوش اخت ولا اخت. انا ساعات حتى انا نحضر فيه، معناها ولدي نحضر فيه البعدين، معناها هذاك هو فاش خممته. انت توا تشوف الفاميليا ولدي شكون بيه؟ لطف عليه. هذا اللي قاعد نخدم عليه انا، l'assurance نتاع معاذ هي اخته ملكه، قاعد نخدم على اخته اللي هي الحمد لله كبيرة ونسبيا، لا قاعد نعمل لها في passation، ضغط عليها بنيتي اكثر من ال charge نتاعها واكثر من طاقتها، وهي lycéenne و adolescente، وقاعد نعطي فيها اكثر من طاقتها. على غالب هذيك l'assurance نتاع معاذ هي اخته ملكه. انا كنت ندعي ديما الدعوة نتاع اي parent حتى من قبل ما تجيب صغار، ما تصورش parent يتمنى الموت لاولادو، ديما تقول انت مثلا بيك عمرك يكون اطول من ولادك. انا مع يوسف نتمنى مش حتى فاستك اللي يقولوا ان شاء الله يموت قبلي باش نتهنى عليه ونحطه في بلاصة، نقول له يا ربي كي نبدا ندعي نقول له يا ربي ان شاء الله كي نموت ما نعرفش كيفاش نموت، تعمل لي موته اللي نموت انا وياه sur place في وقتها، باش انا لا نتعذب هكا الدرج، لا نقعد انا. فهمت مشكلتنا نحن تو كيما قال لك غياب الدولة، غياب حتى انت مشكلة كان جينا نحسوا في رواحنا نعيشوا في مجتمع soudé يرحم ال autiste، يرحم يعني فما قوانين، فما وقت ما تخافش. مثلا انا كان جاي ولدي في فرنسا ولا في كندا peut-être ما يبداش عندي ضغط كيما توا. انا متاكدة لي برشا des parents هو اللي يخمموا، فما كان جاي واحد مش attaché بعائلته يكون انا زاد بيدي راني هجيت منها البلاد. احنا اذا كان الفاميليا ما تقبلش باش تعدي معاه درج، ما تحملوش درج، تصور انت بعد est-ce que باش يحملوه ما حياته كاملة باش يتلوح. شكرا لكل واحد فيكم امن بالفكرة وتبعنا من اول حلقة وحبنا. شكرا لكل واحد نزل على j'aime والا تبع صفحاتنا على جميع مواقع التواصل الاجتماعي لبرنامج وصم على منصة بيبان. شكرا لكم الناس الكل، وتبعونا وتبعوا كل حلقة، وما تنساوش liker، partager.